المتابعين، قصتنا اليوم ما حدثت بدولة واحدة بل بأوروبا بأكملها. هي قصة لوحة تقريبا دخلت أغلب المنازل بفترة من الفترات، وكانت الأكثر مبيعا على النطاق العالمي. هي لوحة بمجرد النظر الفوح منها براءة الطفولة ورقتها. طولت بالوصف أعرف، لكن لابد أشرح لكم تفاصيل اللوحة، وهي لوحة الطفل الباكي اللي صورتها ظاهرة أعلى الفيديو. مثل ما أقول بكل قصة، أني أنقل القصة من المصادر، التصديق أو عدمه يرجع لكم. نرجع لقصتنا. الصبي اللي موجود بالصورة اسمه الحقيقي دون بونيلو، أما الرسام اللي نفذ اللوحة هو الفنان الإيطالي جوفاني براغولين. هذا اسم الشهرة، أما اسمه الحقيقي فهو برونو أماديو. عرفنا اسم الراسم والمرسوم، خلونا نعرف السبب اللي خلى اللوحة ملعونة. الرسام أماديو انتقل من البندقية إلى إسبانيا وعاش بفلورنسا بعد الحرب. رسم لوحات كثيرة عن أطفال صبيان وبنات وهم يبكون. تقريبا كانت سلسلة لوحات من هذا النوع، خصوصا فترة الحرب اللي كثروا بها الأيتام، فكانت الصور تعبر عن الواقع نوعا ما. نبدي بقصة الصبي دون بونيلو مع الرسام أماديو. بيوم من الأيام من عام 1969، وعندما كان أماديو الرسام يرسم داخل المرسم الخاص به، فلفت انتباهه صوت طفل يبكي. أماديو نظر وإذا الطفل جالس جنب الطريق يبكي. أماديو سأله ليش تبكي؟ هنا الطفل نظر على أماديو هو مستمر يبكي. طبعا أي شخص يشوف طفل يبكي تلقائيا راح يحاول أن يسكته، وهذا بالفعل اللي سواه الرسام أماديو. أدخل الطفل عنده، قدم له طعام ورسم له بورتريه وهو بحالته، يعني وهو يبكي. بعدها الطفل زار أماديو أكثر من مرة ورسم له بورتريهات هواية، لكن الغريب أنه الطفل كل ما كان يزوره لا وقف بكاء ولا تكلم بكلمة. بهاي الفترة زار أماديو صديق إله كان كاهن بالمنطقة، وهو يشوف لوحات أماديو لاحظ صورة الطفل، وهنا بدأ الخوف يظهر على ملامح الكاهن. الكاهن تكلم وقال إنه هذا الصبي اسمه دون بونيلو، وإنه شاف والده وهو يحترق ويتفحم، ومن ذاك اليوم هو تايه بالشارع وما وقف بكاء. هنا الكاهن نصح أماديو إنه ما يتواصل مع هذا الصبي أكثر، لأنه كل مكان يروحه الصبي تشتعل بيه النيران وتاكل كل شيء قدامها. الله يبعدنا ويبعدكم عن النار. طبعا أماديو كان مرعوب، لكن ما أخذ بنصيحة الكاهن وقال هي ممكن تكون صدف، لأنه بالآخر هو طفل، إيش دخل باشتعال النيران. اتطورت مساعدات أماديو للصبي لدرجة أنه هو تبناه، وبعد أشهر انباعت لوحات الصبي دون بشكل كلش كبير، لدرجة أنه كل بيت بأوروبا دخلت اللوحة وأخذت مكان على أحد حيطانه. بعدها المبيعات الكثيرة، أماديو صار غني جدا ووضعه المادي تعدل، وبالتالي عاش هو ودون اللي هو الصبي حياة مرفهة بفضل نجاح اللوحة. لحد الآن الأمور كلش تمام وماكو أي شيء غلط. بيوم من الأيام رجع أماديو للمنزل حتى يتفاجئ إنه المنزل والمرسم اثنينهم محترقين بشكل تام. طبعا أول شخص اتهم أماديو هو دون الصبي، لكنه أنكر وهرب واختفى بعدها وما شاف بعد هالحادثة أي شخص. مرت الأيام وينسى أماديو الحادثة، حتى دون نفسه الطفل نساه وما كان يفكر بيه أصلا، لأن وضع المادي كان جيد بفضل سلسلة لوحات الطفل الباكي ومبيعاتها الكبيرة. القصة ما انتهت لهنا وإحنا بعدنا مكملين. بعام 1976 توفى شاب بحادث سيارة بمدينة برشلونة، ولما وجدوا جثة الشاب كانت متفحمة لدرجة أنه كان من الصعب التعرف على هويته، ولكن تم التعرف عليه من خلال إجازة السوق، وكان اسمه
دون بونيلو. إي نعم، الصبي اللي رسمه الرسام أماديو لوحة الطفل الباكي. بونيلو كان عمره وقت ما توفى 19 عام. بعد حادثة الوفاة هذه انتشرت حوادث اشتعال نار غريبة بأوروبا، تقريبا كل أنحاء أوروبا. على لسان أحد رجال الإطفاء صرح الصحيفة ذا سن البريطانية أنه رجال الإطفاء دخلوا منازل كثيرة تشتعل بها النار، وتقريبا ماكل النار كل المكان إلا لوحة الطفل الباكي، النار لا توصلها ولا تحرقها. فصارت حملة كبيرة بوقتها وحرقوا بيها تقريب 2500 نسخة من لوحة الطفل الباكي. حوادث وحرائق كثيرة، القاسم المشترك الوحيد ما بينها هي نجاة لوحة الطفل الباكي من لهيب النار. فتفسرت هذه الحالة بأن روح الولد الصغير دخلت باللوحة، وأنه هذه الروح ملعونة مستمرة بافتعال الحرائق بالمنازل مثل لما كان الولد عايش. أكثر الناس صدقوا قصة اللعنة هذه وربطوها بالنيران اللي تشتعل بدون مسبب ونجاة اللوحة العجيبة من النار، فتخلصوا من لوحات الطفل الباكي بكل أشكالها وبكل أنواعها اللي كانت تقريبا 28 نوع. ومن يومها صارت لوحة الطفل الباكي هي نذير شؤم، وبمجرد رؤية لوحة طفل يبكي راح يتردد أي شخص إنه يشتريها خوفا من اللعنة والأقاويل اللي ظهرت عن لعنة الطفل الباكي وعلاقتها باشتعال النيران وافتعال الحرائق. هذه كانت قصة اليوم، إيش رأيكم بيها؟ هل فعلا ممكن تكون لوحة مسؤولة عن اشتعال حرائق ونيران بمنازل، أو هي مجرد صدفة؟ أو ممكن يكون تفسير آخر، ممكن العلاقة بنوع الخشب والمواد اللي مصنوعة منها اللوحة يخليها أقل عرضة للاحتراق. كتبوا لي رأيكم بالتعليقات.